اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. وسيلة قال لكم الاخضر، قال لكم كي نجي نجيب الخير. الله بالخير. واش؟ بالمطر بالخير. قال لكم وين نحضر الخير. يجي الاخضر، الخضوريه تجي، ما كانش اعفس هنا، اعفس هنا تجي خضرة. هذه لك شوفيها ذاك البطحايه هذه خضرة ان شاء الله. لا لا بعد القرعة هذيك تاع الخير. روح له روح له، يا ربي يجيب له جات خضرة. روح له. صح عندنا هذه، عندنا ثلاث خريدات، عندنا الصايل والطيوطا كورولا، وعندنا هذه الاخرى، هذه لوغان ميكانيك. لا صلاة النبي، ضرب العمدي هنا ما كانش نتقادقها كاع هنا، صلاة النبي زين. يا جماعة الخير راني نحكي لكم على واش راني نشوف وعلى واش قال لي السيد. حنا هذو السيارات رانا شاريينهم على كل حال، فيها capot قول مولاها مفتوح على toit، معناتها هذه منا وهاك شوية تاع mastic. كي نفتحوا هنايا الداخل، هنايا العريصات هنا تقول لاباس بهم مش مسبوقين، فيها نقايره هذه هنا، هنا ما كانش، هذه ما كانش صح. كريس الله يبارك. النظرة ما شاء الله، النظرة الخيال تاعها الميكانيك تاعها هذه راها في ال nouveau. هاي صلاة النبي الله يبارك. ذاك نروحوا للعرس l'arrière، ال numéro châssis وال plaque police بال garantie. الخيال فيها ثاني الله يبارك. يا ودي هو افتح وعلاه، اصبر افتح، اصبر روح هنا ها والو هنا ثاني بال garantie. ها كانش كاع معناتها اللي راك جايني قدوة على اللوغان هذه، روح قلب، افتح الماله، افتح كاس، افتح منه يا دراجي، افتح منه. هذه راه essence gaz la base، هذه راه la base، هذه ما فيهاش المكيف. قرعه الغاز جديدة، ها اصبر شوف الداخل، القرصه ها تاعها ما كانش، معناتها ما كانوا. قرعه الغاز 2000 2000 2000 2000 2000 ورا هذه يا ويا هلاك يا ويا جن 2020 2020 سنة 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 هنا ها والو كلش تاع الدار تخلط والو. 2009 carte grise حاضره، امورها واضحة، موتور باطا، suspension amortisseur ناقص. هذا ما عجبنيش. هنا وينه؟ الله يفتح عليك ما كانش بيغ. les ailes l'arrière ما فيهمش، بيبان تقريبا كاع ما فيهمش. الداخل ثاني خيرات ربي. يا قلت لك ارواح ارواح ارواح، ادي للطولي هنا، ادي للطولي. ها راه شوف هاي وين راكم تشوفوا ولا والو كانش. موتور باطا suspension تربح في الامان. هذه خير ربي الله يبارك. هذه لوغان، هذه داسيا لوغان، هذه غير صحيت داسيا لوغان. هذا راهي عندنا السومه مازال ما سموناش، رانا رايحين في اخر فيديو نديروا الاسعار. يا ودي روحات عندنا هذه هاي وينه تقريبا فيها voile غير حويجه، البراد يمشي، هذه فيها المكيف يمشي، معناتها يا ويا هلاك يتروى في تحت الحياة. هذه البراد يمشي، فيها المكيف يمشي، essence gaz. هذه الموتور والباطا وال suspension الله يبارك. هذه مولاها اللي شريناها عليه قال لك الموتور راني معاودو جديد، هذا حديث مولاها اللي شريناها عليه. البيعة تاعها 87 مليون. هذه ذاك نروحوا لهذيك ما تقلقوش. 2014 هاي 2014 لا 90 لا 95 لا 110 لا 87. لاباس صفحة ثاني ما كانش mastic، فيها شوية mastic في les ailes l'arrière، فيها شوية mastic منا في البيبان منا ومنا، ال peinture فيها. المهم هذه 2014 يصبح خدام، يصبح يقضي في صوالحه. صح افتح لي capot تاعها. هذه 2006 فيها هذا côté فيه شوية peinture على برا، هذا منا فيه côté على برا، بصح واش هي الداخل ما كانش. كي نفتح لكم هنا الداخل ما كانش. الميكانيك لا صلاة النبي. هاي هذا راه عندنا هنا في عين السرع. اصبر شوف راه واحد طايح تليفونه الداخل. فيه الموتور يفور شوية، تفوار يفور كي تفتح هكذا لا جورج يفور حويجه. البراد يمشي، فيها المكيف الاخضر شني؟ المكيف يمشي يمشي يمشي، ما درنا والو. كي نقولوا يمشي كي نقولوا ما يمشي، كي نقول لك فيها المكيف يمشي، كي نقول لك فيها المكيف يمشي معناتها يمشي. كي نقول لك فيها المكيف ما يمشيش، خاصته courroie، خاصته حديده، خاصته غاز، الله يعاونه. هذا يمشي، هذا اضرب القفله هو والصايل يبرد قدامك. هاي الصالون الله يبارك، سووا مازال ما سوموناش. سكر شوف الباب. هاي قال لك الاخضر هو شباح الرجالة، غير صحيت. قال لك الاخضر هو شباح الرجالة. ومازال الخير كاين ان شاء الله. ومازال مازال مازال. اصبر شوف هكذا. هاي هذا راهي عندنا هنا قلت لكم في عين وسارة. suspension لاباس، série تاع رواد لاباس، الضرب l'accident كبيرة ما كانش. هذا هو فتحوا البيبان هذو يا هلاك، هذو كاع يسكروا، centralisé سكرتهم. يعني هاودي خيرات الله يبارك دخل. داخل سيستي كذا كلش الله يبارك. قاصعه مازوت الله يبارك. وشنو موتور يفور حوايجه. اللي يفور كاع ينقص. هذه نحسبوها لكم 120 مليون فيها المساعد، لا 25 لا 26 لا والو، هذه 5 87 ونخلو لكم حويجه. هذه هاي وين 125 وفيها المساعد. خاوتي هذول احبابنا اصحابنا الزينين، هذول الخريدات اللي عندنا، هذا واش قدرنا نجيبو. اللي مهتم بالامر يجي، واللي يجي مرحبا به. اللي خصو سوار ثاني ما كاش مشكل. الشعب الجزائري كاع مرحبا به، والو contre كاع الزقايق الاخرين contre ولا غا contre كاع. هاي ومازالوا عندنا اربع كراس واحد اخرين من بعد ال lancement، كاين ربعه واحد اخرين انا راهم جايين في الطريق. حنا ما نجيبوش في الشاحنة العملاقة، حنا نجيبوهم خويا، حنا يجوا وحده وحده، كل وحده تجي وحدها، كل وحده بشيفورها. كل وحده بشيفورها. والسلام.